السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم البنات، كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال وتستافدوا إن شاء الله من هذا الفيديو. من بعد ما خدمنا المفرش ديال البلاطو وخدمنا القاعدة ديال البراد بهذه الطريقة، ها هو المفرش. درت لكم جوج، الجزء الاول والجزء الثاني حيت جاني فيديو طويل بزاف. وها هي دابا غنخدموا معكم المسكه ديال البراد ان شاء الله. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يبقى يوصلكم كل جديد ان شاء الله. تابعوا الطريقة ديال الخدمة. بسم الله على بركة الله. كنحتاجوا الخيط البنات، دائما كنخدم على جوج وكنخدم بهذا الكروشي جوج ونص. هي غتبان لكم، هذا كنخدم به الصوف. بسم الله على بركة الله. غنديروا واحد، دائما كنبدا ديك الدائرة داك، الا بغيت نبدا الكروشي كنلوي الخيط على الكروشي بهذه الطريقة، وكنشد هذا الصغير بهادو ونخدم عليه سلسلة باش تبان لي اول سلسلة. هذه ما كنحسبهاش. ودابا غندير 1 2 3 4 5، غندير 19 سلسلة البنات. بعد ما خدمت 19 ديال السلسلة بهاد الطريقة، غنجي لاول سلسلة وغنسد منزلقه على هذا الشكل. سديت بمنزلقه، غندير 1 2 3 ديال السلاسل، وغنجي لاول فراغ غنخدم فيه عمود الاول. هاد السلاسل 3 السلاسل كنحسبوهم حتى هما عمود، يعني دابا عندي عمود الاول والثاني، هاد الثالث على الشكل 3، هنا 4 على الشكل، هنا 5. 6 غنكمل 9 ديال الاعمدة. بعد ما خدمت 9 ديال الاعمدة البنات، العمود العاشر غندير فيه التزايد. غنخدم عمود الاول وغنخدم عمود الثاني وغنخدم عمود الثالث في نفس الفراغ. نفس الفراغ خدمت فيه 3 ديال الاعمدة، وهنا غنبدا نعمر عاوتاني تنخدم 9 ديال الاعمدة، يعني الوسط اللي درت فيه التزايد على الشكل. بعد ما كملت البنات 9 الاعمدة، هنا درت 9 اعمدة وفي الوسط درت فيه 3 ديال الاعمدة وخدمت عاوتاني 9 اعمدة. هنا غندير 1 2 3 وغندور الخدمة بحال هاد الطريقة، وغنجي لهاد الفراغ الاول وغنخدم فيه 1 عمود بهاد السلاسل ديال الارتفاع، يعني عندي 2 ديال الاعمدة، وهنا غندير فيه التزايد. غنخدم 2 اعمدة في نفس الفراغ هنا بحال هاد الطريقة. هنا هاد السطر غيكون عندي التزايد في الجنب في البداية ديال السطر. صافي هنا نبقى نعمر الاعمدة حتى نوصل عاوتاني حتى يبقاو ليا 2 اعمدة. هنا في الوسط ما غاديش نزيد دابا حتى للسطر الاخر ونزيد. درت التزايد هنا في البداية، خدمت 2 اعمدة وزدت في عمود الثاني. هنا البنات وصلت بلاصة فين غنزيد، دابا باقي عندي 1 2، هنا غندير فيه التزايد. غنخدم 2 اعمدة في نفس الفراغ وغنخدم 1 هاد 2 اعمدة اللي بقاو عندي بحال هاد الطريقة. ودائما كنرتفع السطر الجديد ب3 السلاسل وندور الخدمة اللي عندي. هنا غنخدم عمود وهنا غنخدم عمود بهاد الطريقة. هنا غنستمر نخدم غير اعمدة حتى نوصل للوسط. البلاصة اللي كنت درت فيها قبيلة 3 ديال الاعمدة، تما فين غنزيد 3 ديال الاعمدة، غنزيد التزايد في الوسط. البداية في هذا السطر، واحد السطر فيه البداية ديالو كنزيد 2 اعمدة، واحد عمود في البداية ديال السطر، وفي هذا السطر كنخدم في الوسط بهذه الطريقة. كنخدم الاعمدة حتى نوصل. نسيت قبيلة ما وريتش لكم هذاك هاد السلهام هذا اللي كنخدم دابا. نستمروا فحال هكا حتى الشكل باش نوصل. ها هو دابا البلاصة اللي كنت درت فيها قبيلة 3 ديال الاعمدة، داك السطر كنت خدمته غير الاعمدة، وهذا هاد الفراغ نيت غندير فيه 3 ديال الاعمدة بحال هاد الشكل. صافي دابا غنعمر الاعمدة حتى نكمل حتى نوصل النهاية ديال السطر بحال هاد الشكل. هو غيبان لكم السطر الاول زدت في الوسط، والسطر الثاني كنت زدت في البداية ديال السطر، وهذا السطر دابا زدت في الوسط. هنا دوك 10، ملي وصلت 10 ديال السلاسل وصل درت فيه التزايد. بعد ما كملت البنات هذاك السطر اللي كاين ليه كان التزايد في الوسط، هنا غنرتفع عاوتاني 1 2 3 السلاسل، وغندور الخدمة اللي عندي. اول فراغ نخدم فيه عمود، ثاني فراغ كنخدم فيه 2 ديال الاعمدة. بهاد الطريقة درت فيه التزايد في البداية ديال السطر على هذا الشكل. ودابا غنبقى نعمر اعمدة في كل فراغ كنعمر فيه عمود حتى نوصل عاوتاني النهاية ديال السطر. بعد ما كملت الاعمدة وصلت هنا غندير فيه التزايد. باقيين دابا عندي 2 اعمدة نكملهم بحال هاد الطريقة. صافي وغنبدا عاوتاني ندير 3 ديال السلاسل، وغنبدا عاوتاني السطر حتى الوسط. ها هي كتبان لينا ديك اللي درت فيها التزايد، فيها 3 ديال الاعمدة في هاد السطر. السطر هذا ما درتش فيه التزايد في الوسط، كنت درتو في الجناب، يعني هاد السطر الجاي ان شاء الله نديرو في الوسط. غنستمر بحال هكا. هنا فين كنخدم البنات السلهام، هنا دابا فين كنخدم، هنا واحد السطر كنزيد من هنا، واحد السطر كنزيد من الوسط. هي غتبان لكم. غنستمر بحال هكا البنات حتى نخدم القياس اللي بغيت. هنا خدمت فيه، الا بغيتي يجي كبير كتخدمي القياس اللي بغيتي. كما قلت لكم البنات هنا كنخدم دابا، هنا كنخدم بديت من هاد السطر هنا وكنخدم حتى خدمت 17 ديال السطر بحال هاد الطريقة. واحد المرة كنزيد التزايد من هنا، وواحد السطر كنزيد دير التزايد من الوسط حتى خدمت هذاك 17 ديال السطر. كتحكمي نتيا في القياس اللي بغيتي، اللي بغيتيها كبيرة. وعاد غنخدم معكم هاد الدرس اللي كاين من الفوق. يلا نمشي نخدم هاد القياس هذا، وعاد في الاخر كاع كنخدم هاد القب على هاد الطريقة. راه ساهله البنات، دغيا غير تبعوا الطريقة الفيديو من الاول على هاد الشكل حتى نكمل كاع. عاد كنخدم ليه هذا منين دابا بلاصة هذاك السلهام بلاصة القب من هنا حتى نكمل هاد الجهة وندير ليه هادي. دابا كنخدم في هادي نكمل وندير ليه هاد الفرفرات من هنا، وعاد نرجع عاوتاني لهنا وغنبقى نهز هاد عمود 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 نخدم عليه عمود. صافي كنخدم حتى نخدم القياس اللي بغيت. المهم غير تبعوا الطريقة راه غنشرحها لكم من الاول. نطبع الطريقة هو البنات بعد ما خدمت 17 بحال هاد الشكل. المهم نتيا كتخدمي القياس اللي بغيتي. هنا اللي كي ديري القياس اللي بغيتي، اما تخدمي 16 ولا 17 ولا بغيتي. انا هذا القياس اللي خدمت درت فيه 17. التي نوريكم ها هي بلاصة التزايد من الجناب، وها هي بلاصة التزايد في الوسط. ها هي غتبان لكم. بلاتي نجيب كلشي، ها هي من الوسط. بلاتي نقرب لكم، كل كان واحد السطر كنجي نزيد ندير التزايد من البداية ديال السطر، وواحد السطر كندير التزايد في الوسط، 3 ديال الاعمدة في نفس الفراغ. دابا غنبدا معكم هادي، غنبدا معكم هاد الفرفارات. بسم الله. على هذا الشكل لاتينا بعد ما كملت 17 ديال السطر غندير واحد سلسلة وغنلول الخيط. غنجي نخدم واحد غرزه حشو، غندير جوج، 3 على هذا الشكل. هنا عندي 1 2 3. اش غنخدم عاوتاني دابا؟ غندير 1 2 3 4 5 ديال السلاسل، وغنجي لهنا غنخلي 1 2 3 الفراغ الرابع نخدم فيه حشو، حشو الاول، حشو الثاني، حشو الثالث، غرزة حشو الرابعة، هنا 5 6 7. درت 7 ديال غرزة حشو. غندير عاوتاني 1 2 3 4 5، وغنخلي عاوتاني 1 2 3 الفراغ الرابع نخدم فيه غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 وها 7. غنبقى نكرر بحال هكا حتى نكمل حتى نوصل للنهاية ديال السطر. هنا البنات بعد ما كملت السطر جاوني دابا واحد الفراغات، 1 ها 2 3 ها 4 وها 5. وهنا تبقاو ليا 4 ديال غرزه حشو. كملت السطر وغنرتفع بواحد السلسلة وغندور الخدمة. غندور الخدمة وغنجي نخدم واحد غرزه حشو، هنا نخدم ثاني غرزه حشو. على الطريقة غنخلي جوج فراغات ديال غرزه حشو، 1 2 خلي 2 ونمشي لهاد الفراغ نخدم فيه الاعمدة، نعمر فيه الاعمدة. ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 6 ها 7 ها 8 وها 9. على الطريقة هاد الفراغ خدمت فيه 9 ديال الاعمدة. وهنا غنخلي 1 2 دوك الغرزات الحشو، نخلي 2 الثالثة غنخدم فيها غرزه حشو الاولى، وهنا نخدم فيه غرزه حشو الثانية، وهنا غرزه حشو الثالثة. هاي تبقاو عندي عاوتاني 2. غنلوي الخيط على الكروشي ونمشي للفراغ نبدا نعمر فيه الاعمدة. غنستمر بحال هكا حتى نكمل السطر. هنا البنات بعد ما كملت السطر بقاو عندي 3 ديال غرزه حشو، غنخلي 1 2 الثالثة غنخدم فيه غرزه حشو. ما غاديش نرجع في السطر هكا، غنمشي لهاد نمشي مع الجنب ديال هذاك، نمشي دابا مع الجنب ديال هاد الخدمة. هنا غندير درت فيه غرزه حشو، غنزيد وحده باش ما تكمش، ونجي لهاد العمود ندير فيه غرزه حشو وفوق هذوك السلاسل ديال الارتفاع، فوق السلاسل ديال الارتفاع كنخدم فيه جوج غرزه حشو بهاد الطريقة. هنا غندير فيه غرزه حشو وحده، وهاد السلاسل كندير فيهم 2 على هاد الشكل. هنا كندير فيه غرزة حشو واحدة، وهنا كندير فيه جوج غرزات حشو. هنا البنات بعد ما كملت وصلت هاد البلاصة ديال العنق ديال السلهام، هنا بعد ما خدمت هنا خدمت فيه غرزه تاع الحشو، وفي هاد البلاصة التي هذا برصني في راسي، هنا غنمشي بمنزلقه، ما غاديش نخدم غرزه حشو باش منين نجي نخدم على هاد الشكل. وهنا حتى هي البلاصة نخدم فيه منزلقه تنوصل فوق عمود على الشكل. هاد العمود حتى هو نخدم فيه غرزه حشو صافي. وغننتقل لهاد سميتو نخدم فيه غرزتين حشو، وهنا كنخدم فيه غرزه حشو وحده، وهنا كنعمرو بجوج غرزه حشو على الشكل. هنا بلاصة العنق هنا فين غندير القب، غنستمر بحال هكا حتى نوصل هنا. هنا البنات بعد ما كملت اخر فراغ خدمت فيه، ودابا غنبدل اللون، غنجيب هذاك اللون الاخر اللي زينت به البلاطو بحال هاد الطريقة، غنجر هاد اللون ونخدم واحد السلسلة هنا، وغنجي لها اول فراغ كنخدم فيه غرزه حشو بحال هاد الشكل. بعد ما خدمت واحد غرزه حشو غنلوب الخيط على الكروشي، وغنجي مباشرة لفوق عمود دوك 9 اعمدة اللي خدمت، وغنخدم عمود خلفي، نخدم واحد السلسلة ونجي نخدم عمود خلفي ونخدم عليه واحد السلسلة. هنا عمود وكان الفرق بيناتهم بواحد السلسلة على هذا الشكل. هنا البنات بعد ما كملت 9 ديال الاعمدة بيناتهم واحد السلسلة كيجيو بحال هاد الطريقة، وغنجي هنا عندي فيه 3 ديال غرزه حشو، هما 1 2 3، غنخلي وحده الاولى والثانية نخدم فيها غرزه حشو، ومباشرة غنلوي الخيط على الكروشي ونمشي للاعمده نعمر عليهم عاوتاني، نخدم عليهم عمود خلفي بحال هاد الطريقة، نخدم واحد السلسلة ونستمر بحال هكا حتى ندور السطر، كنخدم عمود خلفي الشكل بيناتهم واحد السلسلة. على هذا الشكل. هنا البنات بعد ما درت على هاد درت ليهم كاملين عمرتهم بالاعمده بيناتهم واحد السلسلة. دابا غنجي وغنخدم هذاك الضرس اللي كيكون هنايا. هنا بعد ما كملت الاعمدة غندير واحد غرزه حشو على الشكل، على الشكل غنرتفع بواحد 2 3 وغندير غرزه بيكو، وكنخلي واحد الفراغ واحد نخدم فيه حشو على الشكل، وغندير 1 2 3 السلاسل على الشكل. على الشكل البنات بحال هاد الضرس كنخدم غرزه حشو الاولى وغرزه حشو الثانية، وكنرتفع ب3 السلاسل، وكنرجع نخدم غرزه بيكو على الشكل، وكنجي نخدم عاوتاني حشو الاول وغرزه حشو الثانية، عاد كنرتفع ب3 ديال السلاسل ونرجع نخدم غرزه. Picot. عاوتاني نخدم غرزة حشو الأولى وغرزة حشو الثانية ونرتفع 3 السلاسل ونخدم غرزة picot بحال نستمر بحال هكا بحال هاد الطرس حتى نوصل هنا بلاصة، نخدم حتى نوصل هنا ان شاء الله ونرجع معكم. هنا البنات بعد ما كملت هو غيبان لكم بهذه الطريقة. هاد البلاصة ديال العنق نيت كنمشي حتى هما غير منزلقه بحال هاد الشكل، هنا حتى هو منزلقه. على الشكل، وغنبدا عاوتاني ندير بحال هكا بحال هاد الطرس تنوصل هنايا، غنبدا ندير هذاك الضرس تنوصل هنا ان شاء الله. بعد ما كملت البنات دورت على السلهام بهذه الطريقة على هذا الشكل. دابا وصلنا لهنا وغنبدل اللون البنات، غنجي لهنا نخدم فيه غرزه حشو وغنجر اللون الاخر على هذا الشكل، نجر هذا باش ما يبانش. هنا غنخدم واحد، غنجي فوق عمود نخدم فيه واحد غرزة حشو على هذا الشكل، وغنرتفع بجوج ديال السلاسل، غنزيد واحد السلسلة، وهنا غنجي لفوق عمود نخدم فيه عمود، وغنخدم واحد السلسلة، هنا نخدم فيه عمود وندير واحد السلسلة، كل عمود كنخدم عليه عمود وبيناتهم واحد السلسلة على هذا الشكل، على الطريقة تنكمل الاعمدة. هنا بيناتهم واحد السلسلة، نكمل معكم هذه باش تبان لكم. هذا اخر سطر البنات، باقي ليا واحد ندير فيه بحال هذا الطرس صافي ونكمل. هنا نخدم غرزه حشو وغنلوب الخيط ونمشي فوق عمود نخدم فيه عمود وندير واحد السلسلة بحال هاد الطريقة. بعد ما كملت البنات على المروحات دورت عليهم كاملين، دابا كملت اخر سطر. دابا غنقطع الخيط على الشكل، غنجي لهاد الفراغ، هاتي هاد الفراغ، وغنسد بمنزلقه بحال هاد الشكل. غندير واحد غرزه حشو الاول وغنخدم عليه واحد السلسلة باش نسد السطر هاد الشكل. بعد ما كملت كاع المروحات دابا غنجي وغنهز هاد اللون الاخر، غنرجع لديك البلاصة اللي فيها هاد اللون، غنجي لهنا وغن نخدم حشو بهاد الطريقة، ندير واحد السلسلة، غنلوب الخيط على الكروشي ونجي لهاد الفراغ نخدم فيه غرزه حشو، وغنرتفع بثلاثة السلاسل ونرجع نخدم غرزه picot، وننتقل للفراغ الثاني نخدم فيه حشو ونخدم ثلاثة السلاسل ونرجع نخدم غرزه picot على الشكل، ونخدم عاوتاني غنستمر بحال هكا حتى نكمل بحال الشكل. دائما كنخدم غرزه picot هنا 3، خاص يكون عندي 4 هنا، نزيد هادي باش يبان لكم. هنا درت، هنا عندي 1 2 3 4، وهادي هاد الخمسة 1. 1 2 3 4 5. فوق العمود الخامس غندير فيه 1 2 3 4 5. درت 5 السلاسل وغنرجع ندير غرزة بيكو بحال هاد الطريقة، وغنستمر عاوتاني بحال هكا بحال هاد الشكل. غنخدم عاوتاني 4 ونبدا نستمر بحال هكا حتى ندور على. بعد ما كملتها البنات بهاد الطريقة، دابا غنمشيو نديرو القب. غنجيو لهنا بحال هاد الطريقة الشكل التي نثبت الخيط. بعد انا البنات كنت كنخدم غير الاعمدة، كنخدم الاعمدة حتى نوصل لهنا ونرتفع ب3 السلاسل ونرجع عاوتاني حتى نخدم 1 2 3 4 5 6 7 8 ديال السطوره صافي. وغنجمعوه وندير ليه الشوشه بهاد الطريقة، هي راه سهلة. وهاد الدرس هاد الدرس اللي كنا درناه من الجنب غنديروه من هنا ونتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو. هنا بعد ما كملت الخدمة البنات كيجي بهاد الطريقة، درت ليه القب الشكل والشوشيه هادي خلاص راه شاركتهم معكم. هذا هو الشكل النهائي ديال هاد المجموعة. كنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.